سلام المسيح. أنا اليوم طالع لأخبركم ليش أنا بكنيسة الرب وليش أنا مع الأم كخسم. أجاني سؤال من أحد أصدقائي، قال لي أنت ليش مع ماكي خزام وإيش مصلحتك؟ أنا اليوم مصلحتي مع أمنا ماجي وكنيسة الرب هي العلاقة بين الابن والآب. أنا مصلحتي بكنيسة الرب هو عمل الروح القدس الموجود بكنيسة الرب. لا لمسته بكنيسة ولا لمسته بكاهن ولا لمسته بأي مكان. كنت متعاطي مخدرات، كنت مدمر، كنت مجنون. رحت على الكنايس للاقي الرب يسوع المسيح، ما لقيته. رحت لعند كهنة قالوا لي انت مجنون بدك مشفى مجانين. لما جيت لعند أمنا ماكي خزام قالت لي انت لازم تركع وتصلي بالطيبة وتطلب باسم الرب يسوع المسيح هو بيشفيك. شفت فيديو أمنا ماجي لما عم تقول كيف أصلي وعم تعلمنا، يعني هو الفيديو أمنا بكيت فيه، والفيديو كتير لمسني من جوا. لما تعلمت كيف أصلي وقالت لنا لازم انتو تصوموا وتصوم وتركع وتصلي، أنا ما كنت أركع وأصلي، بغرفتك لحالك وتطلب منه هو يشفيك وهو يتعامل معك، مستحيل تطلع وصلاتك خايبة. وطبعا الطلب بده يكون باسم الرب يسوع المسيح. بتمنى تكون وصلتك الرسالة، بتمنى يكون وصلك الجواب. وما بدي أنسى أقول لك كمان شغلة، أنا ثابت بكنيسة الرب ومع أمنا ماكي خزام لوقت مجيء الرب، باسم الرب يسوع المسيح، آمين.